في سورة الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عندكش فكرة من هم الضالين؟ الضالين. ولا الضالين. الضالين. من هم الضالين؟ مش الرسول، لا. الرسول ما دخل شيء. الرسول ما عندها. لا لا، هي في سورة الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من هم الضالين؟ لا، الإنسان الضالين. لا، الله الضال هو الضال. لا بالك. لا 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 أعرف. عندكش على فكرة؟ جملة. حتى مرة ما جاش على بالك السؤال هذايا ولا سألته ولا جملة ما نسوش. جملة. اليوم تمشي تعمل recherche؟ مش عليه نعمل recherche عليه. نعمل عليها recherche؟ نعمل عليها recherche. باش نعلم السادة المشاهدين، احنا نشكر صديقنا كونه جاي يشارك معنا، راهو ماهوش عيب انسان ما يعرفش، لكن ديما معلومة جديدة نشاركوها مع الناس الكل. وانا سيدي جا المعلومة هذه جديدة عليا، راه مش كان كثيرة جديدة عليا، وهبط نشارك مع الناس الكل. وانتم كان عرفتوا الاجابة جاوبونا في الكومنتات.